مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح. معكم سلمى بكوش، واليوم بغيت نحكي لكم على تجربتي مع مختلف التربصات اللي درتهم اثناء مساري الدراسي. فخلال دراستي بالمدرسة العليا للإعلام الآلي كان عندنا نديرو 3 ستاج في الكورسوس تاعنا. دونك في سنة أولى وسنة ثالثة وسنة خمسة. وبعد حياتي المهنية درت ستاج واحد، راح نطرق بالتفاصيل أكثر خلال هذا الفيديو. دونك الستاج الأول كان عبارة على ستاج تاع ملاحظة ولا مشاهدة لمدته من 10 ل 15 يوم في المدن تاعنا خلال عطلة صيفية. علاش نديرو هاد الستاج؟ هي هاد الستاج الفايدة تاعهم تكون انه الطالب يدخل العالم المهني، يتعرف على المؤسسة، يتعرف على الناس، يشوف كيفاش الناس تخدم. هو يسميوه تاني جوب شادوينغ، ولا يسميوه ستاج دوبسيرفاسيون ولا تاع ملاحظه. ليسونسيال انا كيعطونا هذوك الاوراق تاع الجامعه باش نقدموا على تربص. بعثت للوالد تاعي الله يرحمه، قلت له راني نحوس على ستاج، كما انايا كنت في الجزائر، فهو قام بالمهمه صراحه وحوس لي لهنا في حسي مسعود. جوغ شاف صحابه معرفو الجيران ايتو، وكي رجعت قال لي فوالا لو ستاج راح ديريه في لا بنك تاع ا بي سي في لاجونس تاعها هنا في حسي مسعود. وكانت تجربه قصيره يعني فيها 10 ايام. شفت المعاملات البنكية، الدفع، السحب، الاقتراض. ما كان عندي حتى خدمة غير اني نلاحظ الناس كيفاش راهي تخدم، كيفاش راهم يستقبلوا العملاء، كيفاش راهم يهدروا معاهم. وكي كي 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 كملت كتبت ان رابور. دونك تعلمت ديجا نكتب رابور دو ستاج. وكي تقدمت زعما في الدراسة فهمت باللي اصلا يعني لوبسيرفاسيون بحد ذاتها ولا الملاحظه هي طريقه بحد ذاتها للتعلم، انك تقعد تشوف الناس كيفاش يديروا. اصلا هذا الشيء نطلبوه لاي واحد ولا عامل جديد يدخل المؤسسه ويبدا فيها. اول حاجه يديرها ولا 3 شهور، بون نقولش 3 شهور مي جينيرالمون الشهر الاول تاعو يقعد يوبسيرفي في الناس كيفاش راهي تخدم باش يهز الميتيي، يشوف لي ريسبونسابل تاعو لي كوليك تاعو باش يولي اوبيراسيونيل. دونك حتى لومبلواي كي يدخل مؤسسه جديده راح يجوز واحد 10 ايام 15 يوم على حسب يعني صعوبه المهمة ولا صعوبة المهام ولا كيفاش يحتاجوها. فالملاحظة يعني نشاط لا يستهان به. ما تقولش ماني ندير والو، راك تلاحظ، راك تدون، راك تشوف الناس كيفاش راهم يديروا، وهذا بحد ذاته تعلم. وزدت عرفت قيمته صراحة كي طلعت لسنة رابعة وبدينا نقراو لي كور تاع سيستم دانفورماسيون، ديفلوبمون دو سيستم دانفورماسيون. فقراونا باللي الملاحظة هي اول اوتي تستعملو باش تحوس على ان بروبليم في شركه ولا في نظام معلوماتي، ومن ثم تقدر تطرح لا سوليوشن. ما تقدرش تروح ديريكتومون تحوس على لا سوليوشن وانت ماكش فاهم البروبليم. وباش تفهم البروبليم واحدة من لي زاكتيفيتي اللي يديرها هي الملاحظة. فرسالة هي انه هاد لو ستاج دوبسيرفاسيون يعلمك تتلاقى مع الناس، يعلمك تدخل لعالم الشركة، تشوف واش معناها شركة واش معناها انتربريز. وهو ايضا نشاط لا يستهان به كوسيلة للتعلم. ونزيد نقول لكم حاجة، عندي زميل من زملائي بالمدرسة ترشح الأكسفورد أفيشن أكاديمي، وفي الانترفيو
ضرب بالك معظم الانترفيو هو يهضر على هاد لو ستاج دوبسيرفاسيون اللي داروا في لايروبور كي كان اون بروميير اني. دايوغ راح نحكي حكايته بروشينمون سور سلمى الشار، دونك تابعونا. في في السنة الثالثة طلبوا منا ستاج تاع يعني خلال العطلة الصيفية. السنة الثالثة مي هو يحسب كموديول للسنة الرابعة ولا السمستر الاول تاع السنه الرابعه، انه نديرو نلقاو اونتربريز نديرو فيها ستاج لمده 4 ل6 أسابيع. فكما نفس العمليه اللي درتها في سنه اولى، نبعث الاوراق للوالد تاعي، قال شوف لي صحابك جيرانك. كي رجعت قال لي فوالا كاين شركه متعدده الجنسيات، دونك لقى واحد ملي يعرفهم حط الدوسي تاعي وقبلوه. دونك انايا درت الاجراءات الاداريه كامل متعلقه بالستاج. ومن بعد يتك كي رحت نبدا به تلاقيت بالناس اللي يخدموا في ديبارتمون اي تي. ومن بعد كي حكيت لهم باللي انا في هذا لو ستاج لازمني نخدم حاجه ولا بروبوزي سوليوشن ولا نكري حاجه ولا، قالوا لي هنا ما عندك ما تكريي، ما عندك ما تخدمي. دونك تقدروا تقولوا قالوا لك شغل ماكسيموم تاعي اني ندير اوبسيرفاسيون. الو المطلوب يعني من عند المدرسه انه نديروا حاجه ولا ننجزوا حاجه ونقدموها، نكسبوا رابور ونقدموها. دونك ما ساعدتنيش فريمون التجربه، وسحبت الملف الاداري تاعي ورحت حوست في جهه اخرى كيف مي قبل ما نحوس في جهه واحده اخرى يعني ولا الجهه الثانيه اللي استقبلتني، قلت الوالد تاعي لازم نحكي الساعه مع ديبارتمون اي تي نفهم واش يقدروا عندهم مشاريع واش يقدروا يبروبوزيو لي، باسكو لوبسيرفاسيون خلاص ما نقدرش نديرها. وهذا يخليني نفتح قوس انه نتلقى بزاف رسائل تاع دي زيتوديون حابين يديروا تربص في الشركات متعدده الجنسيات، وهي صراحه فرصه مليحه. لكن اذا عندكم توجه باش تكريو حاجه ولا تنظموا حاجه ولا تخلقوا سوليوشن، راح نقول لكم فريمون فو سري ليميتي. علاش؟ باسكو هاد النوع من الشركات عندهم لي سوليوشن تاعهم، عندهم الماتيريال تاعهم، دونك وعندهم سيستم يمشيو به. دونك اذا ستاجير يدخل عندهم يدخل فريمون باش يوبسيرفي ويشوف واش يخدموا، يتعلم على لي ميتي اللي كاين، من باش يكري حاجه ولا يبروبوزي حاجه. ما نقولكمش ما صارتش، كاينه مي نادرا. يعني انا تلاقيت بالك يا ربي بثلاث حالات في لا كارير تاعي وين بروبوزاو لهم في ملتي ناسيونال زعما يخدموا حاجه ولا يديروا حاجه، مي فريمون نادره. على بها اذا نقول لكم في اطار يعني ستاج ميم بروجي فان ديتود، ما ننصحش فريمون بشركات متعدده الجنسيات، غير اذا كنتوا تعرفوا واحد لتما وعنده ديجا ان بروجي اللي حاب يمبليمونتيه ولا سايد بروجيكت حاب يديروا للشركه ولا. مي هما نهضر في تاني في الدومين انفورماتيك ولا دومين تكنيك عندهم ديجا لي سوليوشن تاعهم. دونك التوجه تاعي كان الشركه واحده اخرى وطنيه واسمها بي جي اس بي هنا في حسين سعود. هدرت مع الديريكتور اي تي وقال لي انه يفكر يعني في مشروع انه يدير ميغراسيون سيستم ولا اكتيف دايركتوري من ويندوز سيرفر 2003 ل 2008. ما كاش عندي باك جراوند، ما كاش عندي يعني كنت نتعلم في العمليه معاه، كنت نشوف كان يوجهني، قريت بزاف، درت بزاف لا دوكيومونطاسيون. ومن بعد لوبيراسيون درناها في دي ماشين فيرتوال كوم تيست، باسكو هو كان ناويه بروجي بلو تار لونتربريز. دونك تيستينا درنا لي كابتور وكتبت لو رابور ومن بعد بريزونتيتو. فينالمون واحد من الجوري تاعي بان له فريمون بروجي ما يستاهلش، دونك جوغ شبع فيا تبهديل كي قدمت في لا بريزونطاسيون. هو شاف باللي لو بروجي زعما شقوه برك، مي انا فريمون سوفريت باش لقيت ديجا وين ندير ستاج. دونك بارفوا وعلى بها تم تعلمت باللي والله فريمون صعيبه تلقى ستاج
من تلقى خدمه في لونفيرونمون اللي رانا فيه. ودرت هذا الفيديو سبيسيالمون باش نشجع الناس اللي راهي تحوس على لي ستاج وانهم هاد ليكسبيريونس تعاونهم بزاف. دونك ليكسبيريونس الثالثه تاع لي ستاج كانت بروجي فان ديتود اللي مدته جينيرالمون من 9 شهور ل 12 شهر. درتو كيفاش الساعه لقيتو. دونك كنت نخدم مع البينوم تاعي ديهيا اذا راكي تسمعي فينا. دونك بدينا نخمموا فان كاتريام اني واش نقدروا نديروا وشنو هما لي تيماتيك داكtualité. خممنا في لي بريزونطاسيون اللي كانوا يديروهم لي كاميرات تاعنا في لوزي في كاتريام اني. ومن بعد واحد النهار رحنا البروف تاعنا كان يقرينا في تكنولوجيك مسيو بوزياني. قلنا له فوالا رانا نحوسوا على ان بروجي دو فان ديتود واش رايك وشنو هما لي تيماتيك بروبوزي. دونك هو قالنا بلي يعني لي تيماتيك راهم اورينتي باسكو هو عنده باك جراوند بروفيسيونيل و اكاديميك سيتادير يخدم ويقري وكونسلتون. دونك عنده ابيرسو على واش راهو صاري كامل في الشركات ولا في لو موند دو لا ريشيرش. قلنا له قالنا فوالا كاين اون كومباني وين كان يخدم فيها قبل واسمها لاكات راهم يخدموا على ان بروجي دو ريبورتينغ سي سا فوز انتريس نشوف لكم معاهم. و ايفيكتيفمون دارنا رونديفو تلاقينا بهم وعجبنا واش راهم حابين يخدموا وحطينا لا دوموند دو ستاج تاعنا. وفينالمون قبلوها لنا يعني ميم في اداره المدرسه وبدينا نخدموا عليه من قبل يعني في الصيف او موا بدينا نشوفوا المراجع نحوسوا على الكتب ولا كيفاش نقولوا المشاريع التخرج اللي دارت قبل في هذا الموضوع. هو سيستم دانفورماسيون ديسيزيونيل dans les assurances يعني أداة اتخاذ القرار في مؤسسات التأمين. تعلمنا بزاف على الميتي تاع لي زاسيورونس ميم ليكسبيريونس بحد ذاتها كانت 9 شهور من سبتمبر لجوان من سبتمبر 2014 لجوان 2015. تعلمنا فيها بزاف حوايج بزاف على الميتي تاع لي زاسيورونس واش يديروا. هضرنا تلاقينا مع بزاف ناس سقسيناهم كيفاش يخدموا واش يخدموا وشنو هما المعلومات اللي يحتاجوهم اللي يساعدوهم في اتخاذ القرار. كانت كاينه اكيد تحديات من ناحيه يعني إدارية ولا إدارة وقت مع الماستر اللي كنا نخدموا عليه en parallèle. كان تلاقينا تاني بالتحديات التقنية مع لي زوتي واش نخيروا واش نخدموا. دونك هي التجربة بحد ذاتها مليحة باسكو تاني كنا اوتونوم تعلمنا نوليو اوتونوم نخدموا عليها. نحب انا لي زيكسبيريونس كامل تاع لي ستاج. كان عندنا بروموتور هايل و باسيوني بار هاد لو دومين تاع السيستم دانفورماسيون ديسيزيونيل مسيو غاسمي. دونك علمنا بزاف حوايج و شغل انكادرانا بيان في لو ميتي باسكو كان عنده اكسبيريونس. دونك لي دو كان عندهم اكسبيريونس في لو ميتي تاع لي زاسيورونس و ميم سور لو فولي تكنيك. والتحديات يعني مفروغ منها انه لو فات تجيري وقتك وحدك مع البينوم تاعك تقسموا لي تاج. هذه مساله المونوم ولا البينوم اسك ندير بروجي مونوم ولا بروجي بينوم ترجع لكم. احنا كان عندنا الاختيار. اكيد البروجي مونوم تخدم كل حاجه وحدك تتعلم ولا تميتريزي لو بروجي دو ا زد وتتعلم تخدم ميم بلو تار كون ان شاء الله زعما دير دكتوراه تعلم تاخذ البروجي وحدك. البينوم الحاجه المليحه اللي فيه انه لا شارج مقسومه على 2 لي تاش مقسومين. سورتو كي تعود كاينه مفاهمه ويكون كاين سورتو حوار يعني انه البينوم هادو يهضروا مع بعض على ادق تفاصيل على اصعب التحديات. دونك شغل
ي- كيفاش نقولوا يكونوا مفتوحين للنقاش مع بعض، ما يسيش واحد يفرض روحه ولا رايه على الاخر. دونك نشوف تاني ليكسبيريونس تاع البينوم مليحه، باسكو تاني تعلم لو ترافاي ديكيب. ومام كي نقول تخدم وحدك، لي بروجي تاعنا جينيرالمون راهم داخلين في ان سيستيم كبير وين كاين ان موند راح يستعملهم من بعد، وين كان الناس اللي دارت اللي لحقت لا فاز دو ديبلويمون تاع لو بروجي. صراحه حنا ما لحقناش لو ديبلويمون، دونك ليتود تاعنا ولا لو بروتوتيب حبس في لو بروجي دو فان ديتود. فوالا دونك هذه تجربتي في مرحلة يعني مرحلة البي اف او ولا بروجي فان ديتود. في المسار المهني تاعي درت ستاج واحد واللي هو ستاج تاعي في تويتر في سان فرانسيسكو، ومانيش راح نتحدث عليه باسكو كاين كامل بلاي ليست راهي موجوده في لاشين يوتيوب، دوك نخليها لكم في لا ديسكريبسيون، تقدروا تشوفوها وتطلعوا عليها. واذا عندكم اسئله خليهم في لي كومونتير. بالك ننتهز الفرصه لهنا باش نجاوب على الاسئله اللي جات تاني في لي كومونتير، هي كيفاش نلقى ستاج. دونك كيفاش تلقى ستاج؟ كيما قلت لكم الستاج انا يبان ليا اصعب من الخدمه، باسكو لي زانونس ما تلقاوهمش بزاف كيما نلقاو لي زانونس تاع الخدمه في لي بلاتفورم تاع لينكد ان، امبلواتيك، جوب بارتنر، يعني هاد لي بلاتفورم تاع الخدمه. دوزيام شوز تقدروا تلقاو فيها هي انك تسقسي الناس في لونطوراج تاعك، سورتو الناس اللي تحوس دير ستاج في الصيف، وهي الصيف ثاني صعيب باسكو سي لا بيريود تاع لي كونجي. دونك سيو تحوسوا من قبل، يعني اذا النصيحه نمدها سيو تحوسوا زعما من عطله الربيع وانتم تحوسوا وتسيو تلقاو ان تايمينغ مليح، وسقسيو الناس اللي في المدينه تاعكم، سيتادير كي تروحوا في العطله تاع الربيع لي بارون، الجيران، صحابكم، لونطوراج تاعكم يقدر يعاونكم. مشروع التخرج بالنسبه للمواضيع تقدروا تتصلوا بقدماء لونيفرسيتي ولا المدرسه ريزو الومني اذا كاين في ليكول تاعكم. حنا تاني كاين عندنا اوبسيون مليحه واسمها تقدروا تشوفوا لي سوجي بروبوزي. بون ان 2014 2015 درت ان ارتيكل على لي تام اللي كانوا توندونس هذاك الوقت. مي اذا حبيتوا تعرفوا باسكو ديجا راهي 6 سنين، دوك اذا حبيتوا تعرفوا مثلا 2019 2020 على واش راهم يخدموا، نهضر للطلبه تاع لوزي، تقدروا تروحوا ميم لا بلاتفورم pfe.ezi.dz، دوك نخليها تاني في الديسكريبسيون، تشوفوا الناس ولا en 2019 و 2020 واشنو هما لي تيماتيك اللي خدموا عليهم زملاء تاعكم اللي سبقوكم. هكذا تقدروا تديو فكره. وراح نزيد نخلي ارتيكل 3 انفو سور بي اف او دو ليزي تلقاوه في لا ديسكريبسيون باش تعرفوا اكثر على بي اف او مونوم بينوم، كيفاش نلقى بي اف او. كاين تاني لي ستاج اون جينيرال، كاين اوتيك شتا هي اللي دير عروض، الكلوب اوتيك دير عروض تاع لي ستاج، يعني يعطيهم الصحه. سورتو هاد الصيف شفتهم بزاف حطوا لي زانونس تاع لي ستاج. بور تاني كاين اون بلاتفورم الجيريان واسمها جو بلاتفورم، نخلي لو لين تاعها، تقدروا تلقاو فيه تاني دي زوبورتونيتي دو ستاج وتاع الخدمه. بارفوا نلقى في لينكد ان في لو ريزو تاعي بوبلييو des offres de stage, mais rarement. Voilà, pour le job shadowing, يعني تروح تشوف l'entreprise كيفاش تخدم. كاين peut-être قبل الكوفيد bien sûr le programme تاع إنجاز الجزائر job shadow، يديو les participants يروحوا يشوفوا مؤسسة كيفاش تخدم، يديروا لهم فيزيت، هذيك تعاون بزاف بزاف. كاين حنا ميم انسينيونت نشفى en 4e année داتنا شفنا كيفاش يخدموا الخرائط في كيفاش يخدموا في السونتر دو ريشيرش في حسين. فوالا سيتي en 4e année. وش تاني كاين كاين اوتيك تاني كانوا قبل كوفيد يديروا جورني اون انتربريز.
pour les stages professionnels à l'étranger. Bon, les stages à l'étranger, quels les stages professionnels ou quels les stages de recherche. Pour les stages professionnels, quels plusieurs programmes qui concernent la Suisse, qui m'a Professional Fellowship Program Washington DC, Tech Women, ISEC, عندهم بزاف les programmes, iTech, هذا le programme تاني في الهند pour les professionnels اللي يخدموا في la technologie ou كاين les opportunités تاني de stage professionnel ou la d'études pour les médecins هادو كامل راح نخلي les liens تاعهم soit vidéo ولا سلمى شير في la description parce que كاين اللي هضرت عليهم فيما سبق هذه باش نجاوب على الناس اللي تحوس على les stages professionnels à l'étranger. Pour les stages de recherche à l'étranger, كاين deux articles خدمتهم en 2016 مع des chercheurs algériens اللي هضروا على كيفاش لقاو دي ستاج وراحوا. دونك راح نخلي لي ليان تاعهم ما ندخلش في التفاصيل مي اذا حبيتوا تفاصيل اكثر باسكو لا بروسيدور تاعهم زياخر قولوا لي ندير لكم عليهم اون فيديو ديتايي ولا يكون معنا ان شاء الله ضيف يحكي باسهاب في الموضوع. ان شاء الله تكون الفيديو هذه نالت اعجابكم واذا عندكم مواضيع اكثر ولا اسئله اكثر خليوهم لي في التعليقات وما تنسوش تطلعوا على المحتوى في صندوق الوصف. مع السلامه.